القرآن الكريم يقول إن هذه نافية، إن الحكم إلا لله، الحكم بس لله، حكم غير الله ما يفيد. بالنتيجة التكرار والإصرار والمثابرة حتى يعمل به. قانون أحكام غير الله هاي مو معتبرة وين ما كانت. بشروطها نعم. رسول الله صلى الله عليه وآله كثير من الحدود ما طبقها لأن شروطها ما كانت متوفرة. الحدود مو بلا شروط، مع الشروط، ومن الشروط أنه لا يكون إجراء الحدود منفر للناس، هذا من الشروط. إذا منفر لا يجرى. على كل إن الحكم إلا لله، غير الله كل حكم مو صحيح. وطبعا مع الشروط اللي بالأدلة الشرعية جاءت، إما كتاب الله وعترة أهل بيتي، إما في الكتاب الكريم القرآن الحكيم، أو في روايات أهل البيت عليهم السلام. القانون في أي مكان في الدنيا كان في البلاد الإسلامية ما إله شرعية إذا ما يطابق كتاب الله وعشرة أهل بيت.